دلوقتي بقى هنروح للفقرة الأهم معانا في البرنامج. احنا معانا مايكل بروكيتش مدير فني قطاع الناشئين أو ميشيل بروكيتش. احنا الفقرة دي أنا قعدت مع الراجل واتكلمت معاه وهو معانا على الهواء دلوقتي هو مستر ميشيل بروكيتش. مرحبا بكم في 7 داي سبورت. السلام عليكم إبراهيم شيخنا. السلام عليكم، طبعا أهلا وسهلا بكم جميعا وشكرا على الاستضافة. احنا اللي بنتشرف بوجوده معانا في 7 داي سبورت. انا سامعك كويس قوي، انت سامعني كويس؟ طيب سامع كويس. هخش معاك على طول بقى في الأسئلة. انا اتكلمت معاه من فترة، قعدت معاه واتكلمت وهو كان عنده تحفظات من المستويات بتاعت الملاعب اللي بيلعب عليها في مصر، وعنده تحفظات من الامكانيات اللي بتاعته. انا عايز اعرف ايه المشاكل اللي بتواجهه خارج قطاع ناشئين النادي الاهلي، لان هو طبعا قطاع ناشئين النادي الاهلي على اعلى مستوى، هو راجل مطور قطاع الناشئين بشكل كبير جدا. شفنا الموسم اللي فات بعض اللعيبه اللي طلعت من قطاع الناشئين في اخر الموسم، وهو كمان ليه اضافات في كل موسم. الموسم ده بنشوف في الفرقه بتاعتنا لعيبه بتتمرن فوق، لكن عايز اعرف بشكل عام كده رايه في قطاعات الناشئين في مصر. المشاكل اوكي اون يكستبو منوبل كوبي دريفا تكتس لسا سبولور زبرالي فودمينكي اهريشتيا نكتري خرايما فينكو že nejsou úplně v nejlepším stavu a máš k tomu jakoby nějaký komentáře samozřejmě. A my víme, že juniorský sektor klubu Eli se rozvíjel, jako jak si už tady. A je to vidět, že hodně hráčů jsou v A týmu a tak, ale chceme mluvit o podmínkách jiných z juniorských sektorů tady v Egyptě. Dobře, děkuji za krásnou otázku. Já bych se na to podíval jako na celek. Výchova hráče pro to, aby byl úspěšný ve světovém fotbale, a to nám jasně ukázalo mistrovství světa, tak je složený z jakéhosi komplexu, z jako z více částí. أول حاجة شكرا على السؤال الرائع ده، وأنا عايز أول حاجة أتكلم في النقطة دي بشكل عام. أول حاجة عشان ننشئ لاعب بشكل كويس ونجهزه على أعلى مستوى في كذا حاجة أو كذا معيار أو كذا نقطة لازم تتخذ في الحسبان، ودي احنا شفناها كمان في كأس العالم الأخير، أن إنتاج لاعب بشكل كويس ليه كذا منظور، ليه كذا حاجة لازم نتكلم فيها. První věc je organizační složka, to znamená, jak je organizovaná výchova hráčů v rámci té dané země. Egypt má obrovský potenciál, ale má obrovské nedostatky z hlediska organizace a to, co v podstatě to, jak funguje fotbalová federace a asociace Egypta, je věc, kterou jsem za 25 let svého profesionálního života ve fotbalu neviděl. Awwal haga al-manzur al-tanzimi, awwal haga al-nahya al-tanzimiya, ashan nintiq la'iba bishakl jayid. أول حاجة الناحية التنظيمية، الناحية التنظيمية اللي بيتربى فيها وبيترعرع فيها اللعيب كرة المصري. لعيب الكرة المصري عنده إمكانيات كبيرة واعدة وقادر إن هو ينافس أحسن لعيبة في العالم، لكن التعامل أو الطريقة اللي بيتعامل بيها اتحاد الكرة المصري، أنا في خلال أكثر من 25 سنة بعمل في مجال الكرة ما شفتش اتحاد بيتعامل بالشكل ده وفي يعني في عدم نظام بالشكل ده. Všechny úspěšné země, ať už na klubové úrovni anebo na úrovni reprezentací, investovali obrovské prostředky do mládeže, protože pokud neinvestujete peníze do mládeže, nevychováte hráče pro reprezentaci a pro profesionální soutěže a musíte ty hráče pak kupovat z jiných zemí. كل الانديه الكبيره او كل الدول الكبيره كمان حتى على نطاق على مستوى المنتخبات الكبيره استثمروا من فتره في قطاعات الناشئين عشان تطلع لعيب على مستوى عالي ينفع المنتخبات ويكون قادر ان هو ينافس اللعيبه العالميه لازم يكون في استثمار في قطاعات الناشئين وهم بالفعل كدول كبيره بدات. أنا عندي سؤال، هو كان امبارح بيقول لي إن الأندية الأوروبية بتصرف حوالي 20% من ميزانية الفريق الأول على قطاع الناشئين، وده يبقى استثمار قوي
علشان بعد كده يستخدموا اللعيبه دي في الفرق بالدرجه الاولى، او ان هم يعملوا تسويق ليهم ويستفادوا ماديا منهم. هل ده ممكن في مصر وممكن في النادي الاهلي؟ اوكي هولد تمام اهلني انفستيت تس اسمه ريكال جي تي فيلك كلوبي سكور انفستوي 20% ده سلكوبي رسبوتشتو دينوسكو سيكتورو если видишь, что это можно, обязательно апликовал, реализовал тали в Египте, а обзвлаж такой в клубу Аль-Ахли, аби сме могли выпродуковать грача до А-тиму, а потом до репрезентации. Я то vždycky říkám, je to stejný, jako když chceš пестовать cokoliv. Pokud nezaseješ, nemůžeš sklízet. To je první faktor. Yani, اول حاجة, عايزين نشبه الموضوع الاستثمار بالارض الزراعيه. انت لو عايز تزرع اي محصول، فانت اول حاجه لازم تحط المحصول وتحط فيه السماد وتستثمر فيه وتحط فيه ميه، بعد كده بتستنى عليه كمان شويه، بعد كده تحصد الزرع اللي انت زرعتها. ده اول حاجه، هو ده التشبيه اللي انا عايز اقوله بالنسبه للاستثمار في قطاع الناشئين، عشان بعد كده تحصد لعيبة تنفع للفريق الأول أو للمنتخب الأول. بس عايز أكمل، فعايز أكمل النقطة دي كمان. Velké kluby jako Barcelona, Real Madrid, obrovské kluby a i federace, řekněme anglická, francouzská federace, ty všichni investují obrovské peníze do mládeže a na úrovni těch في رامسي كلهم 10% من الأندية الكبيرة على سبيل المثال، مثلا ريال مدريد أو برشلونة، وحتى على نطاقات الاتحاد الكورة، مثلا اتحاد الكورة الإنجليزي، اتحاد الكورة الفرنسي، بيستثمروا أموال طائلة في قطاعات الناشئين. ممكن تكون توصل في الأندية دي مثلا زي ريال مدريد أو برشلونة أو أندية شبيهة ليها، نسبة مثلا 10% من ميزانية النادي بتروح لقطاع الناشئين. Absolutně na prvním místě. Na prvním místě je vzdělávání trenérů. V egyptském fotbalovém svazu neexistuje vůbec vzdělávání trenérů a to je první základ. Protože jak je kvalitní učitel a trenér mládeže, není trenér. To je educator, je to učitel. A pokud nejsou vzdělávání, aby byli schopni připravovat ty hráče správně, nikdy nebude Egypt úspěšný. Obardu fi muškila, yani ana lahastaha min nisba li saqafat al mudarribin al masriyin. Yani a'taqid an ittihad al kura ma biqaddimsh kursat aw biqaddimsh hajat ta'limiyya ala mustawa 'ali lil mudarribin. Ashan al mudarrib fi qita' al nashiin ma bi'tabarsh mudarrib, bi'tabar mu'allim. Qita' al nashiin 'amil zay al madrasa. والمدرب في قطاع الناشئين يعتبر معلم. فلو المدرب اللي بيعلم الأطفال الصغيرين وبينشئهم مش على قدر معين من الثقافة ومن التعليم، فطبعا هيطلع بعد كده لعيبة دون مستوى كمان. فده هي زي المدرسة، المدرس الكويس الوحش بيطلع طلاب مش كويسين، المدرس الكويس بيطلع طلاب كويسين. ده أول حاجة بالنسبة للعملية التثقيفية للمدربين المصريين. Druhý moment, infrastruktura. Tréninkové podmínky, hřiště, nutrice a ty všechny věci, ale největší problém je zázemí pro ten trénink a pro zápasy. Na jakých hrajeme hřištích? Ty hřiště jsou malá, křivá, hrozí tam zranění, nemůžeme kontrolovat vůbec míč, vede to k destruktivnímu fotbalu, který je proti rozvoji dovednosti a nikdo se tím nezabývá. U tani haga al binya tahtiya aw zuruf al ahna bnal'ab fiha aw al ahna bnshufha hatta barra nadi al ahli al mala'ib ghurf al malabis al nutrition al taghziya bas ahamma haga al mala'ib al ahna bnal'ab 'alayha. في ملاعب بتبقى صغيرة، يعني المقاس بتاعها مش المقاس المناسب لأن الفريق يلعب عليها. في بتبقى الملاعب مش مستوية أو مايلة لدرجة إنها ممكن تكون مايلة. فطبعا نوعية الكورة أو طريقة اللعب اللي بتلعب على نوعية الملاعب دي طبعا طريقة عكس، يعني ضد تطوير اللعيبة. فمش هينفع نطور لعيبة بتلعب على نوعية الملاعب دي اللي احنا بنشوفها في دوري قطاع الناشئين. No a třetí bod je spravedlnost, to znamená, aby se hráči vybírali podle toho, jaký mají talent, a ne podle toho, kdo koho zná. To znamená být spravedlý. U třetí haga je zaujímavé, yani min wajhat nazri tsa'id al-kura al-masriya u min wajhat nazri illi hiya al-adl, 'amaliyat al-adl, in al-andiya, min nitkalamsh 'an al-ahli bas, al-andiya, jami' al-andiya al-masriya 'ashan da yusub lil-muntakhab aw yusub lil-firaq al-kabira wal-kura al-masriya
بشكل عام، لازم يكون في عدل في اختيار اللاعبين، لازم يكون يختار اللعيب على اساس الموهبه، على اساس الموهبه اللي بجد. عندي فكره بس، مش على اساس الواسطه او على اساس. طب هو ازاي في النادي الاهلي بيتم اختيار اللاعبين والمدربين؟ ازاي بيتم تطويرهم في النادي الاهلي؟ شي زافني بليجه كتري بوتشيبا بوتوم روزبراس فاش انا طبعا. دي الثلاث حاجات الرئيسيه او الاعمده الرئيسيه اللي محتاجاها الكره المصريه باختصار عشان يحصل تربيه لعيبه او ننشئ لعيبه بشكل جيد. طيب هو اتكلم في حضرتك كمل السؤال بتاع حضرتك. معلش انا اسف في ديلي في الصوت، انا اسف. ازاي بيتم اختيار اللاعبين في النادي الاهلي بالاسس العلميه اللي هو حاططها؟ لان ده تساؤل كبير من الناس اللي بتخش اختبارات في النادي ومن الناس اللي بتكون عايزه لعيبتها تلعب في النادي الاهلي. هو ازاي بيتم تقييم اللعيب اللي داخل الاهلي؟ وازاي برضو سؤال تاني لان هو اتكلم في حته المدربين دي، ازاي بيتم تطوير المدربين في النادي الاهلي ان هم يعرفوا يختاروا اللعيبه ويعرفوا يبقوا عينيهم مميزه لاختيار اللاعبين يعني؟ تمام. تجد فابولي دي اوتاسكا بيرني اوتاسكا يكتري في بيراما هراتشا برو كلوب الاهلي فضل تاريخ مدرني كريتيري سي في بيراما برتجي هودني ليدي سي سامي سبب تا يكتري تو بيراما ابي مهل ابي استنى تو ناتو مهل في شبرا تي بيرني اوتاسكا درو اوتاسكا فرا كوبي كتراس تيم سوفيسي jak rozvíjíme trenéry, nebo jak učíme trenéry, aby správně se vybírali ti hráče. Dobře. Odpověď na první otázku. Klub si najal mě jako by zahraničního člověka, protože já nemám žádné vztahy a vazby tady s lidma. Já jsem stanovil určitý kritéria, který by ten hráč měl splňovat při tom výběru. A prošli jsme si velmi těžkým období, kdy jsme museli téměř polovinu hráčů vyřadit, protože výkonnostně na tom nebyli dobře. A ول حاجه الاجابه عن النقطه الاولى بالنسبه لاختيار اللاعبين في النادي الاهلي. النادي الاهلي يعني جابني هنا في مصر عشان انا ما عنديش اي علاقه باي حد هنا في مصر، ما اعرفش الناس هنا في مصر، عشان واحط المعايير السليمه لاختيار اللاعبين بدون اي مجامله وبدون اي محسوبيه وبدون اي معارف في الموضوع. فانا وجودي هنا في النادي الاهلي هدفه ان وضع معايير سليمه لاختيار اللاعبين على اساس الموهبه السليمه. Samozřejmě rodiče přirozenou cestou nejsou jako sebekritický, to znamená každý rodič je přesvědčený, že jeho dítě je jakoby to nejtalentovanější ze všech a cítí se ukřivděný, když je vyřadíme. Ale Al Ahly musí vybírat nejlepší z nejlepších hráčů a já se tomu věnuju 25 let a školím své trenéry proto, aby jsme vybrali opravdu podle nejlepšího svědomí a podle pro budoucnost Al Ahly. Takhle to prostě. Wahna fil sa'at lamma najit al fatra al awlaniya a'adna fatra kbira ma'a kapten Khaled Bibo min nadhaf al qita' min al la'iba al kanat mawjuda hana la tastahiq anha takun mawjuda hana fi al nadi al ahli wa al mawdu' da khad minna waqt wa mashina la'iba kthira jiddan a'dad kbira jiddan mashinaha min al nadi min al qita'. دي أول حاجة. وطبعا أنا بتفهم أولياء الأمور، يعني أولياء الأمور برضو بنقابلها، كل ولي أمر بيبقى معتقد أن ابنه أحسن لعيب في العالم، ودي حاجة طبيعية أن ولي الأمر يكون بيحب ابنه وشايفه أحسن حاجة في الدنيا. وأي لكن أولياء الأمور هنا ما عندهاش أصلا نقد ذاتي، يعني ما بتنقدش نفسها يعني بس. فطبعا اي ولي امر ابنه بيمشي من القطاع بيبقى طبعا زعلان وبينتقدنا، وده شيء طبيعي من اولياء الامور. دي حاجه قابلناها من اولياء الامور اللعيبه اللي احنا مشيناها. Velmi důležitý moment je, že stejně jako ve škole dítě nemůže přijít do sedmé třídy základní školy a začít v sedmé třídě základní školy. To dítě musí projít první, druhou, třetí, čtvrtou třídou. Proto je pro nás velmi důležitý ten výběr na tom začátku. A pak postupně ty hráče musíme učit stejně jako ve škole ty návaznosti. وانا برضو يعني بعلم وبثقف المدرب عندي على طريقة اختيار اللعيبة بشكل سليم في قطاع الناشئين. زي ما احنا ذكرنا من شوية ان قطاع الناشئين احنا بنعتبر قطاع الناشئين في النادي الاهلي زي المدرسة.
فما ينفعش ان طالب يروح على طول داخل اولى اعدادي يعني اكيد، فلازم الطالب عشان يوصل لمرحله اولى اعدادي مثلا لازم يعني. بيعدي على كي جي 1 وكي جي 2 وسنه اولى وثانيه، لازم يتاسس في الاول. عشان كده احنا بنركز على معايير الاختيار في المرحله الاساسيه اللي هي في السن الصغير، عشان بعد كده يطلع ويتاسس بشكل كويس من صغره. وكل مدرب او كل فئه عمريه عندنا في القطاع بتبقى مرتبطه باللي قبلها واللي بعدها زي المدرسه. طيب عندي سؤال مهم برضو. هو لسه بنكمل بس معلش. تمام نكمل خلاص اتفضل. Musíte rozvíjet totiž to nerozvíjet jenom ten fotbal. Spousta lidí si myslí, že když vidí kluka na ulici, jak výborně pracuje s míčem, že může hrát za Al Ahly. Ale on musí být fyzicky připravený a to je proces, který trvá několik let. Fyzická příprava, mentální příprava, aby ten hráč to zvládal. Musí mít správně nastavené tělo, dobře se stravovat. To jsou všechno dlouhodobé procesy, který nejde udělat jako ze dne na den. واحنا هنا يعني في النادي الاهلي بهدفنا اختيار احسن لعيبه موجوده في مصر، وعشان اللعيب يكون احسن حاجه ويكون موجود معانا في النادي الاهلي ونطوره. واحنا ما بنطورش بس الناحيه الفنيه والناحيه المهاريه في اللعيبه، فاللعيب برضه بيبقى محتاج يطور كذا حاجه عنده، كذا ناحيه عنده، الناحيه الذهنيه، الناحيه النفسيه، ناحيه التغذيه. لازم يكون جسمه اساسا متظبط، ما فيهوش تشوهات بدنيا، وكل الحاجات اللي احنا بنتكلم في كل العناصر اللي قلتها دي حاجات طويله الاجل، يعني ما بتحصلش من يوم وليله، فلازم نبتدي في النقط دي نبتدي فيها من السن الصغير ونكمل عليها بشكل صحيح، عشان اللعيب بعد كده لما ننتجه لما يكبر يكون جاهز من كل النواحي. دروها اوتاسكا مش انا انا دروها اوتاسكا. بالنسبه بقى للسؤال الثاني اللي هو تطوير ازاي بنطور المدربين عندنا بالنسبه لاختيار المدربين للعيبه يعني. My v podstatě tím, že neexistuje žádná úroveň vzdělávání trenérů tady a většinou je to postavené na tom, že hráč, který skončil kariéru, tak jde trénovat děti, tak my, abychom opravdu pracovali dobře a systematicky, tak máme vlastní interní vzdělávání, vlastní jakoby systém vzdělávání těch trenérů. Ahna zejména za kartu nena, yani by mustawa tasqif lil mudarribin fi nitaq yani اتحاد الكورة في نطاق مصر بيبقى يعني مش على مستوى عالي جدا، مش للمدربين الناشئين بس والله، حتى للمدربين الكبار عندهم نفس المشكلة دي. المدربين الكبار حتى في أيوة مدربين بيبقى الموضوع ماشي بالشكل ده، مش المؤهلات. ولما بنخش بطولة افريقيا او بطولة بنلاقي المدربين قاعدين في المدرجات. هو عموما بشكل عام في مصر في ترينيرجي تالي نيماي ليتنسي نيبو مناي سبيشال نوستا بي دوبجي. ايوه هو قصده بس ان يعني عشان العمليه دي صعبه هنا في مصر ومفيش العمليه التثقيفيه دي، والموضوع بيبقى ماشي كالاتي. اللعيب بيكون مثلا بيلعب في نادي ويخلص حياته الكرويه، بعد كده يدرب، يبتدي يدرب يعني يروح يدرب فرق براعم، يعني يكون هو بيطبق الحاجات اللي هو كان بيطبق عليه هو لعيب كبير بيطبقها مثلا على فرق براعم. بس عايزين بس نكمل النقطه دي. بوزور وني ياكو ناشي ترينيرجي تشبه كتجي دي ستارشي تاتيكو مش نيدو كونشن. واحنا هنا في قطاع الناشئين، معلش بس في حاجه نسيت اترجمها. في قطاع الناشئين احنا عندنا عمليه تثقيف داخلي، يعني احنا على طول بنعمل بشكل دوري محاضرات وورش عمل للمدربين بتاعنا، بتعوضهم عن الكورسات او الحاجات او فترات التعايش اللي ممكن تتاخد بره حتى. طيب فيكتوريا قام بزياره النادي الاهلي. نكمل ولا حضرتك تخش في السؤال اللي بعده؟ لا سيبه يكمل، انا اسف افتكرت خلص. اتفضل. هو عايز بس يكمل البوينت نفسه. اتفضل. Máme skvělý trenéry, ale třeba velmi dobře rozumí těm taktickým věcem, mají velmi dobrý cit na hráče. Jenomže ta příprava hráče je složená z jakýhosi komplexu, který obsahuje kondici, psychologii, zdravotní preventivní věci. A v tom je potřeba, aby všichni v tom klubu pracovali jednotně, proto používáme jakoby školící systém. اللي شغالين معانا او اللي انا قابلتهم كويسين، او اللي انا اتعاملت معاهم كويسه جدا. بس طبعا تجهيز اللاعب بشكل كويس ده فيه كذا حاجه، مش تجهيز تكتيكي بس او تجهيز فني بس، بيبقى فيه كذا عنصر لازم يتم تطويره في اللاعب عشان بعد كده لما يكبر او لما يطلع يكون يوصل لسن البلوغ او يوصل سن فريق اول ولا حاجه يعرف يدي ويكون على مستوى كويس. فاحنا بنعمل زي ما انتم حضرتك شايفين في الشاشه دلوقتي
زي محاضرات على طول بشكل دوري بتتم، محاضرات فنيه، محاضرات تغذيه، محاضرات عموما يعني. Víte, já to řeknu jednoduše. Můžeme chtít hrát styl jako Guardiola, OK? Můžeme chtít hrát stejný způsob fotbalu jako Guardiola a naši trenéři jsou schopni tu taktiku připravit. Ale aby si hrál jako Guardiola, tak ten hráč musí být fyzicky tak připravený, aby byl všude včas. عايزين نقول مثلا نموذج يعني مثلا عايزين نعمل مثلا نلعب مع فريق هنا في قطاع الناشئين باسلوب مثلا بيب جوارديولا او مثلا يورجن كلوب. المدرب من بتاعتنا هتطبق التكتيك بتاعه، يعني هتعرف تطبق التكتيك بتاع جوارديولا، بس اللعيب بقى عشان يعرف يطبق التكتيك ده، عشان يعرف يوصل في المساحه المناسبه في الوقت المناسب، محتاج يكون جاهز بدنيا عشان يطبق التكتيك اللي المدرب عايزه. فتجهيز اللاعب بتبقى ليها كذا عنصر لازم ناخد بالنا منه. Na mistrovství světa všichni viděli, jak jsou týmy organizovaný, jak jsou pořád spolu, jak jsou činnostní, a to vyžaduje špičkovou kondiční připravenost, aby si byl všude včas a byl přesnej. A to je o kondici, o ničem jiným. زي ما احنا شفنا في مباريات كاس العالم بتلاقي الفرق الكبيره كلها بتتحرك مع بعض قدام وورا ويمين وشمال كتله واحده، وعشان وبيبقوا تنظيمهم على اعلى مستوى الحاجات وتعاونهم بينهم من بعض ودقتهم كمان في عمل الاداء، كل الحاجات دي بتتطلب من اللعيب ان هو يكون على اعلى مستوى جاهز بشكل كبير من الناحيه البدنيه عشان يروح في المساحه في المكان الصحيح في الوقت الصحيح. طيب احنا طولنا عليكم جدا. الموضوع ده مش سهل، ما بيحصلش من يوم وليله، لازم ده بيحصل. احنا طولنا عليكم جدا جدا يعني، وانا مشكوره جدا على ظهوري. My řešíme kondici, techniku. وفي حاجات تانية برضه احنا يعني طبعا عارف وقت الحلقة ضيق. في طبعا حاجات لها علاقة بصحة اللعيبة. هو احنا محتاجين حلقات تانية كتير عشان نتكلم عن كل الأمور الخاصة بقطاع الناشئين في النادي الأهلي. هو أفادنا النهاردة جدا في معلومات كتير قوي فعلا. الحلقة كانت غنية جدا بكلامه فعلا يعني، وهو فعلا عنده كتير يقدمه للنادي الأهلي في قطاع الناشئين. لكن احنا مالينا هيكون لينا بعد كده حوارات مختلفه مع قطاع الناشئين بشكل عام عشان نعرف كمان ورش العمل اللي بتتم. هو بصراحه يعني عامل مجهود كبير قوي زي ما احنا شايفين في الشاشه، ورش عمل بشكل مستمر، تطوير للمدربين، تطوير للاعبين، حاجه رائعه الحقيقه دي.